السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تصدقوش زوجة محمد بن شنات وش دارت كي كان زوجها في السجن، يعني دارت له عفسة يعني يتمناها أي راجل. سبحان الله، مبروك عليك يا محمد بن شنات. أولا الحمد لله على سلامتك، ثاني شيء مبروك عليك أنك تمتلك زوجة بهذه المواصفات النبيلة، يعني عملت معاك ودارت معاك geste ما ديروش كل مرة. صدقني يا محمد بن شنات ما ديروش كل مرة. خوتي راح تشوفوا الفيديو وراح تتفاجئوا وش دارت زوجة محمد بن شنات مع زوجها. دارت له عفسة مش كل مرة ديرها، على كل حال ديرها غير الامرأة الصالحة اللي تصبر مع راجلها الآخر دقيقة. شوفوا خوتي. اليوم ما زيدش كاع نهضر، ما قاعد عشان توشتني اكثر. يهضر انا في الحبس anniversaire تاعي ربع حيطان صغير مسكينه اش دارت لي. هيا استغلوا وش دارت له، راكم مستعدين تشوفوا؟ هيا شوفوا خوتي. خلي والو de côté وتسلمي غير مرتي يا مقدرية كي راكي دايرة عقلها وما يصبرتي malgré بزاف. كما راكم تشوفوا زوجته ما شاء الله عليها دارت له l'anniversaire ديالو. يا خوتي هنا تلقاك راك معاهم وينساو l'anniversaire ديالك، لكن هو رغم انه في السجن ورغم انه يسوفري مسكين الا انه ما نساتوش ما نساتوش ما نساتوش. انا غيرت في بلاصتهم، ما نساتوش يا خوتي، ما نساتوش. محمد بن سنات زوجته ما نساتوش يا خوتي، احنا عايشين معاهم وينساونا، هو ما نساتوش ودارت له l'anniversaire ديالو وفرحت به كما كان الحال والحمد لله. من هذا المنبر نوجه تحية لمحمد بن شنات والزوجة تاعو، نقول لكم ان شاء الله ربي يهنيكم، زكارة في الغيارين وزكارة في اللي ما يحبوش. دائما كان معكم دندنو bien sûr. السلام عليكم.